انك تيجي وتعيش بهذا المكان، هاي بالنسبة لك فرصة حياتك عن جد. ولكن في الاماكن الريفية ومنطقة ريزا الاكل على اعلى مستوى. شايفين عن جد رائع جدا هذا المكان. انا حبيت الكورنيش في هذه البلد والله. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتوا بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. طبعا اليوم انا في قرية همسكوي، واحدة من اجمل قرى الشمال التركي. هاي القرية يا اخوان مميزة جدا ومميزة بشغلات كتير، راح نحكي لكم عنها ان شاء الله بهذا الفيديو، واللي راح نتجول بالقرية ونتعرف على الازقة تبعتها، الاجواء، شو ممكن تساوي بهاي القرية، ممكن تبات كمان بهاي القرية. مشان ما اطول، طبعا حاليا احنا في احد مطاعم همسكوي، راح نفطر الافطار التركي التقليدي، وبعد هيك ان شاء الله نبلش بجولة داخل هاي القرية. لكن لو اول مرة بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناة، تعمل لايك للفيديو، تنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدأ. طبعا لما بتيجي للقرية يكون حريص جدا انك تقعد بمكان شايف القرية بالكامل، زي هذا المطعم. عن جد الاشي رهيب جدا. طبعا اسم المطعم راح احط لكم اياه بالشاشة، لانه بصراحة ما شفته، انا عجبتني الاطلالة فجلست فيه. الشمال التركي للناس اللي جاية اعملوا حسابكم بصراحة، يعني في وسط مدينة طرابزون الاكل مش تمام، ولكن في الاماكن الريفية ومنطقة ريزا الاكل على اعلى مستوى. شايفين حاليا احنا في همسكوي والاشي رهيب ما شاء الله. يعني خلينا نقول كلمة رهيب صارت ملازية لساني، ولكن راح نفطر ونتجول ونشوف المناطق. متحمس جدا للافطار صراحة، بيطلع معاكم بالشاشة الاشي على اعلى مستوى ما شاء الله. افطرنا ومشي الحال وكل الامور في التوب، ولكن المكان الموجود هون في هذا الكافيه رائع جدا. هاي الارجوحة للناس اللي حابة تتصور صور خرافية مع قرية همسكوي. راح تجلس هون يا حبيب وتاخذ الاطلالة كاملة، منظر رائع جدا. واعتقد هاد فري، يعني من ضمن الخدمات اللي بيقدمها المطعم، فهذا اشي حلو كتير. اللي ما اجى همسكوي وما استمتع بالمنظر هاد فاته كتير فعليا. حبايب القلب بدنا نحكي عن قرية همسكوي، واللي بتبعد عن وسط مدينة طرابزون 60 كيلومتر تقريبا او اقل حتى. ولكن حلو بالموضوع انه هاي القرية بتقع بين الجبال على ارتفاع 1300 متر عن سطح البحر. الاشي رهيب جدا. الناس اللي حابة تيجي هذا المكان راح تنبسط عن جد، خصوصا اذا اجت في الصباح الباكر لحتى تفطر في هذا المكان، او حتى ممكن مع لحظات الغروب. الاشي انا قبل هيك بصراحة في فيديوهات كنا غطيناها، ولكن غطيناها بشكل سريع وشفنا الغروب من هذا المكان ما شاء الله. وكمان من الشغلات الجميلة جدا اللي هو السوتلاتش، اللي راح نجربه بعد شوي في احد اشهر الاماكن في همسكوي. المكان اسمه هجي عثمان. راح نشوف السوتلاتش عنده الشغلات هاي، نحاول قدر الامكان ننبسط ونشوف فعلا يستحق التجربة او لا. طبعا لو خيرتوني اجي همسكوي صباحا او مساء، راح احكي لكم مساء، او مش مساء تحديدا، يعني بعد العصر، مشان الاجواء تكون داخله على الغروب. رائع جدا من هذا المكان. الخضار ببين بشكل كبير طبعا حاليا زي ما انتم شايفين، يعني اوكي جميل المنظر وكل شيء، ولكن لحظه الغروب اجمل بكتير. وكمان لو في غيم تمام راح يكون اجمل واجمل كمان. واحنا في همسكوي حاولنا نوصل لشلال قريب من المنطقة، ولكن وصلنا لأعلى قمة في الجبل. شايفين يعني الناس اللي تحت مش باينين عن جد، يا دوب البيوت باينة صغيرة هالقد. بطلع معاكم بالشاشة، شايفين الجبل؟ يعني احنا بعد 50 متر بنكون وصلنا أعلى الجبل. رهبة المرتفعات في هذا المكان ما شاء الله، عن جد مرعب، عن جد مرعب. أساسا أنت ماشي على شارع منحدر، يعني أي غلطة باي باي. ما بنصح اي حدا يجي هذا المكان بكل صراحه. اوكي همسكوي ما في مشكله، ولكن انك تطلع تدور على الشلال زي ما احنا بندور صعب جدا. انك تيجي وتعيش بهذا المكان، هاي بالنسبه لك فرصه حياتك عن جد. هون الناس وانا بحكي معاهم
حسيت بانهم اكثر شيء بيتعبهم بهذا المكان هو الشغل، انهم يصحوا بدري يحلبوا البقره، بالاضافه كمان انهم يطعموا الدواب، خلينا نقول نحكي او الحيوانات. فالشيء بالنسبه لهم هذا اصعب شيء. يعني احنا اذا فصل النت 5 دقائق بنقدرش ننام، عن جد شيء مقزز جدا. ولكن فرصة انك تعيش بهذا المكان سهلة جدا. بمعنى بسأل احد الاشخاص قال لي بامكانك تشتري ارض هون وتبني عليها كوخ. يعني لو بدك تاخذ 5 دونم، تمام، يعني 5000 متر بهذا المكان اقل شيء ببيعوك، يعني اقل من هيك ما راح يبيعوك. بتكلف قال لي 650 الف ليرة تركي، وهذا مبلغ تقريبا يعني خلينا نحكي عادي، يعني مش كتير غالي. فبفكر اشتري هون انا. يلا بدنا نعمل حملة تبرعات، كل واحد يدفع له هيك 5 لا هو يعني بس والله المكان جميل للأمانة يعني. طبعا المكان اللي أنا فيه واحد من أشهر أماكن خلينا نقول همسكوي، واللي هو هاجي عثمان ريستورانت أو حديقة، اللي بدك إياه حبيبي. مكان زي ما انتم شايفين عبارة عن برجولات، بإمكانك تجيب اللحمة تبعتك وتشوي بهذا المكان على الإطلالة الرائعة جدا. بصراحة يعني المكان معروف كمان بالسوتلاتش ومعروف بالعسل، للناس اللي حابة تشتري عسل من الشمال التركي. فهاجي عثمان معروف برضو بالعسل. يعني حاليا راح اشوف انا العسل عنده بكم الاسعار واحاول احكي لكم. بالاضافة كمان زي ما حكيت المكان جميل ما شاء الله على اطلاله، يعني اشي دلع. وطبعا زي ما انتم شايفين انا حاططكم بالعالم، معلش وصل السوتلاتش. سوتلاتش يعني رز بلبن، يعني اشي من الاخر. المكان هذا كهمسكوي مشهور جدا بالسوتلاتش، يعني انت بتيجي هون طبيعة وخضار بالاضافة كمان للرز بلبن. خلينا نقول فعليا من اكثر الشغلات المميزة في همسكوي هو الهواء تبع الجبل. هواء نقي يا اخوان عن جد، يعني الشمس صراحة حامية ولكن الهواء بخفف، يعني ما راح تحس بالحرارة اللي ممكن تحسها في وسط مدينة طرابزون او اللي راح تحسها في اسطنبول. فانت هون في الطبيعة يا اخوان، في الطبيعة يعني عادي تمشي امورك في التوب، تروح وين ما تروح ما في مشكلة ما شاء الله. شايفين ما شاء الله، بجد متعة القعدة هون، والله متعة فعليا. حديقة حجي عثمان لو بدنا نقيمها نعطيها 8.5 من 10. 1.5 ليش؟ على اساس انه خدمات كثير مش موجودة صراحة، لكن هي طبيعة وقرية يعني، فما تتوقع انك تلاقي هون مثلا ملعب بسبول اكيد يعني. ورجعنا لكم من جديد بعد ما خلصنا من همسكوي وجو القرى والطبيعة والجمال والهدوء والسكينة. يجينا على الزحمة. طبعا احنا حاليا على كورنيش طرابزون. الكورنيش يا اخوان حلو جدا وعن جد بذكرني في الاماكن او السواحل الموجودة في الدول العربية، دائما زحمة، كافيهات على جنب الشاطئ، ممشى جميل، استراحات حلوة، يعني ممكن تعمل اي شيء بدك اياه في هذا المكان. والحلو انه بيمتد لاكثر من 5 6 7 كيلو كمان وانت بتمشي، تمام. وكثير ناس راح تلاقي موجودين خلال جولتك في كورنيش طرابزون، يعني لا تفوت فرصة انك تمشي على هذا الكورنيش. صيف شتاء كمان، هاي معلومة لإلكم مجانية، يعني في اي وقت راح تيجي لطرابزون راح تلاقي الممشى عليه ناس. عن جد المكان رائع جدا، تحديدا في ساعات المساء، يعني راح تنبسط من الاخير. اللي بيميز يا اخوان الكافيهات الموجوده على كورنيش طرابزون هي الكراسي القديمه تبعت زمان، هاي الاسكنبلات الصغيره اللي معموله من القش والخشب، رهيبه جدا، راح تنبسط وتعيش الاجواء يا كبير. عن جد رائع جدا هذا المكان. انا حبيت الكورنيش في هذه البلد والله، من يوم ما جيت يمكن 5 6 مرات اجي بشكل يومي بالليل. عن جد حلو، قعدات رايقه، اجواء هاديه، في انبساط في الموضوع. وانا شخصيا بحب اجواء الكورنيش، لانه خلال دراستي في الجامعه 5 سنين او 4 سنين وانا جالس امام الكورنيش، يعني بعيد الذكريات للامانه.
طبعا من داخل الاسانسير بكون وصلت لنهايه الفيديو. طبعا رجعنا من الكورنيش، كانت الاجواء على اعلى مستوى. الناس اللي حابه تيجي طرابزون راح تنبسط جدا خلال زيارتها للكورنيش. لهيك لو عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناه، تعملوا لايك للفيديو، تنشروا الفيديو في كل مكان، ونشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.